السلام عليكم متتبعي القناة، نتمنى تكونوا بصحة وسلامة وبأحسن الظروف إن شاء الله. اليوم غادي نحضر معكم صابلي بالقهوة والشوكولا، كيجي هشيش وبنين وسهل في التحضير، وحتى ما كياخذش مقادير اللي هي كثيرة. بسم الله. لتحضير الصابلي هنا غادي ناخذ هكا واحد الاناء وغادي نوضع فيه 125 غرام ديال الزبدة، وغادي نضيف ليه نص كاس عنبة ديال السكر glacé، كنديروا قبيصه ديال الملح، ملعقة صغيرة ديال قهوة سريعة الذوبان، كنستعمل نسكافيه، بيضة وحده، ونصف كأس ديال الزيت. نصف كأس العبار كيكون بكأس العنبه. صافي، وكنخلط هادشي مزيان غير هكا بالايد حتى كيولي على شكل كريمة. صافي، بعد ما كيولي الخليط ديالنا بهذا الشكل هذا كنبداو في اضافه الدقيق هكا بشوية بشوية. بطبيعة الحال الدقيق راني غربلته، وغادي نضيفو معلقه صغيرة ديال خميره الحلويات مع الدقيق. صافي، وكنخلط هكا. ما نقدرش نعطيكم الكمية ديال الدقيق، كيبقى على حسب نوعية الدقيق اللي كتستعملوه. صافي، كنبقاو هكا كنضيفو بشوية بشوية وحنا كنخلطو حتى كنحصلوا على عجين طري كيف ما كتشوفوا. هكا العجينة راها طرية هكا ماشي قاصحة. صافي، كناخذها وكنشكلها على شكل كويرات هكذا، يعني هذا المقدار هذا غادي نشكل منه 3 ديال الكرات هكذا ديال من العجين. وانتم الا بغيتو كمية اكثر فكتدوبلوا المقادير. صافي، هكا كنحطهم على جنب، وغنجيب هكذا كيس ديال البلاستيك كتقطعوه هكذا، كتحلوا البلاستيكه كاملة، بلاستيك هكا اللي كنستعملوا هكا الخضار او اللحوم. صافي، وكنوضعوا عليه كره ديال العجين هكا، وكنغطي بلاستيك اخر، وكتشوفوا غنبدا نسرحها هكذا بالدلاك. ما كنرقوهاش بزاف وما كنخليوهاش تاني غليظة. صافي، غادي ناخذ هكا هاد سميتو هاد المقطع هذا على شكل قلب، وكنقطعهم هكذا. صافي، بعد ما كنكمل كناخذ واحد الطاوه كنوضع فيها هكا ورق الطهي، وكنوضع فوقها هذوك القليبات ديال العجين. صافي، هكا كنستمر بحال هكا، وهذاك العجين اللي بقى ليا في الجنيبات حتى هو كنجمعو كيطلق شوية هكذا، وكنعاود بنفس الطريقة. انا غادي نعاودها معكم هكا باش تكون واضحة. صافي، وبالنسبة للبلاستيك هكا الا تكمش شي شوية كتحاولوا تقادوه باش ما يبقاش لكم هذاك القليبات ديال هكا، ما يبقاش العجين كله متراسي هكا بالبلاستيك، باش يجي الوجه ديال العجين يجي هكا متساوي. راها ساهله بالزربه، كتوجد بالزربه هكا ملي كتسرحوا العجين، لان العجين كيكون طري دغيا هكا كيتسرح معكم، ما كياخذش وقت. صافي، هكذا بعد ما غنكملهم غادي ناخذ هكا صفر ديال البيضة. اول حاجة غناخذ شوية الماء دافي وغنضيف ليه شوية ديال القهوة سريعة الذوبان، كتذوب هكا فيه غير شوية ديال الماء. صافي، وكنضيف صفر بيضة، وكندهن الوجه ديال هاد les sablés، كندهنهم بهاد الخليط هذا. صافي، هنايا بعد ما غادي ندهنهم كاملين هكا كناخذ هكا fourchette وكنشرطها. انا هاد اللقطة هادي مشات ليا. صافي، وكندخلهم الفرن حتى كيطيبوا. منين كيطيبوا؟ كندوب هكا الشوكولا في حمام مريم، شوكولاط اسود في حمام مريم، وكان هكا صافي كنزينوه بهذه الطريقة هذه. كناخذ غير النصف ديال القلب ديال هذاك الصابلي وكنوضع فيه الشوكولا هكا غير من الفوق، ماشي من التحت، غير من الفوق صافي. وكيكون هذا هو الشكل النهائي ديالنا ديال الصابلي. نتمنى تجربوه ويعجبكم ان شاء الله. و الا دخلتوا للقناة ما تنساونيش من الدعم ديالكم، ما تنساونيش من les likes، واللي ما مشتركش في القناة يشترك فضلا وليس امرا. خليت لكم الراحة، والى فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامة.